هش. فريق خريطة نفسي. اي ما هذا الغنم اللي يرعين السيد ايوب محمد علوان ها. الا موسكوت من صدق ما هو كذب ما شاء الله الله يبارك ها. نرسلها لليوتيوب. تمام. ما تمام. سبت وهذا السيد ده الراعي يعني وددت لو عدت الى الرعي ها. ايوه وددت لو عدت الى الرعي لانه يعلمك الصبر والرحمه. ايوه كم من هند حين هذين الغنم هين؟ ندري. كم انت داري؟ 150. 150 على الله بالله. متاكد؟ فاصدغ. ها؟ تضغط. يكفيه؟ لا اللي ما اضغط. ليش اضغط؟ خلي عاده ما اكتملش. لا كمال. ما شاء الله الله يبارك لك اكتمل هنا اضغط عاده ما غلقش الدقيقه. غلق الدقيقه تمام. هنا اضغط. انت يوم ترى كيف تحسب الرؤيا تشعر بالماء بالصبر والراحه. ايوه والموعد. الرعي مهنه الانبياء. نعم ونعم ونعم بالله. نعم تشتي توجه شيء يعني كلمه ولا شيء ولا لكل من يرعى الاغنام ولا شيء قبل ها مش تقول ما اشتهرقش. خلاص مليه. يلا صبغه. بسم الله ضغطنا. نكتفي بهذا والله ولي الهدايه والتوفيق.